يعطيكم العافية. وحنعمل نبلش بالشابتر 6 اللي هو انتجرال دوب. قبل ما نحكي عن انتجرال دوب بدنا نحكي شو يعني فونكسيون دو دو فاريابل، لأنه نحن انتجرال دوب يعني بتعني بدنا نعمل انتجرال لفونكسيون دو دو فاريابل. Une fonction f de deux variables est une application f définie sur D à valeur dans R, où D est un ensemble, sous-ensemble du plan R2, appelé domaine de définition de la fonction f. يعني fonction de deux variables بكل بساطة هي fonction في بقلبها deux variables x, y. اوكي؟ pour chaque x, y عندنا f de x, y اللي هي image. اكيد هيدي الدومين، هيدي الفونكسيون de deux variables حيكون عندها domaine de définition اسمه D. Par exemple, prenons la fonction f x, y égale x2 plus y2. OK? Cette fonction est définie sur D égale R2L. Cette fonction elle est définie sur l'ensemble sur R2 كلها. يعني pour chaque x, y, je peux trouver la valeur de f de x, y. بينما مثلا إذا بيجي باخد la fonction f x, y égale radical la 1 moins x2 radical à 1 moins x2 moins y2. Pourquoi? Où est cette fonction est définie? Cette fonction est définie. بنعرف نحن الراسين كاري ليكون définie لازم الكونتيتي اللي تحت منه تكون اكبر او بتساوي زيرو. مثلا اذا بدي اروح اجيب انا f ل 2 2 n'est pas définie. ليش؟ لانه f ل 2 2 هي راديكال ل 1 moins 4 moins 4 يعني راديكال ل moins 7 n'est pas défini. فعشان هيك pour calculer f de x, y ou bien pour chercher f de x, y, il faut que la quantité ici soit positive ou nulle. فعشان هيك لتكون fonction définie لازم تكون 1 moins x2 moins y2 أكبر أو بتساوي 0، يعني x2 plus y2 أصغر أو بتساوي 1. خلينا نرسمه لهذا. يعني مين هن النقاط اللي عندهم x2 plus y2 أصغر أو بتساوي 1؟ نحن بنعرف انه x2 plus y2 égale 1 يعني c'est la droite c'est l'équation d'un cercle de centre O et de rayon 1. ما هيك؟ هيها الايكواسيون de centre O et de rayon 1. اوكي هذا الكورب لها. اوكي هلا شو يعني x2 plus y2 اصغر من 1؟ يعني اصغر من 1 يعني نحن جوات السيركل، اكبر من 1 نحن اوني على الاكستيريور دو السيركل، ايجال او 1 يعني نحن على السيركل. هلا هو شو بده x2 plus y2 اصغر او تساوي 1 يعني نحن النوتر دومان هو هذا البارتي النوار كلها قدامكم. اوكي بارتي الجري كلها قدامكم، هيدا هو الدومان. السيركل والانتريور يعني مثل السي دي ديسك يعني. اوكي ديسك هو هذا هو النوتر دومان دو ديفينيسيون. داكور. Prenons l'autre exemple اللي هو f de x, y égale l'un de x plus y moins 1, f est défini si x plus y moins 1 est positif. Là, on connaît que la fonction l'un est, elle est définie lorsque la quantité à l'intérieur de l'un est strictement positive. Donc, pour que cette fonction soit définie, il faut que x plus y moins 1 positif strict. يعني x plus y أكبر من 1. وين اكس بلس ايجريك اكبر؟ شو يعني؟ مين هي الاكس بلس ايجريك ايجال هي هاد دروات مش هيك؟ اكس بلس ايجريك ايجال يعني ايجريك ايجال موا اكس، c'est la droite qui passe par le deux points 1 0 et 0 1 مش هيك؟ هي الدروات اكس بلس ايجريك ايجال اكس بلس ايجريك اكبر من يعني نحن فوق منها لهي الدروات، اون اي au-dessus de cette دروات، يعني نحن هون بالزون الزرقاء، واكس بلس ايجريك اصغر من 1 يعني نحن تحت منها لهي الدروات، اون اي لا دون لا زون كي بلانش لا. نحن نوتر دومان هو اكس بلس ايجريك اكبر من 1، فاذا فوق منها للدروات يعني هيدا البارتي البلو سون لدروات لانه نحن بدنا اياها ستريكت، فعشان هيك اخذتها بوانتيه على الدروات. فاذا نوتر دومان هو représenté par la partie bleue devant vous. OK? Un autre exemple pour une fonction f, هياخد f de x, y هي radical la x2 moins y. On sait que cette fonction est définie si la quantité qui est à l'intérieur du radical est positive ou nulle. يعني لما x2 moins y أكبر أو بتساوي 0 يعني y أصغر أو بتساوي x2. Donc وين هي الاي اصغر بتساوي اكس 2؟ اول شيء الاي ايجال اكس 2 هو بارابول، بدنا نتعلم نعرف الرسم له. اي ايجال اكس 2 هو هذا الكورب اللي شايفينه قدامكم اللي بيمرق بالزيرو. اوكي هذا هو البارابول اي ايجال اكس 2. اي اصغر او يساوي اكس 2 يعني نحن اوني او اي اصغر من اكس 2 يعني نحن او دسو دو سات بارابول، نحن تحت منه لهذا البارابول، وايجال يعني معه كمان اصغر تحت منه وعليه للبارابول. فعشان هيك اخذنا الدومين اللي قلنا هو البارتي اللي هي روز ديفون فو. اوكي هي البارتي روز كلها مع البارابول. لو مثلا طالع معنا y اكبر من x2 كمان ناخذ بارتي بلانش اللي فوق. اوكي فعشان هيك هذا الشيء
طلع انه y اصغر من x2 او بتساويها معناتها البارتي الدومين اللي قلنا هو البارتي روز ديفون. داكور؟ طيب voilà comme ça comment on précise ou bien on détermine le domaine de définition des fonctions f. Maintenant, on va juste expliquer ça veut dire quoi ou bien graphiquement ça veut dire quoi une fonction de deux variables. شو هو الجراف là? Soit f une fonction de deux variables définie sur un domaine D. Alors pour chaque x, y في عندنا f de x, y. شو عم بتمثل هي f x, y؟ هي الزد اللي هي ارتفاع لهالبوان عن البلان. يعني هذا البلان o x, y وينه تحت. في عندنا un troisième axe هو axe des z. Alors f de x, y هي représente الارتفاع الهوتور للx, y عن البلان. اوكي؟ اللي هي مثل ما شايفين هي z equal f de x, y. هلا لكل نقطة x, y في عندي ايماج z، وبالتالي مجموعة النقاط كلهم على الدومين دي بيشكلوا لنا سيرفاس. يعني نحن الجراف للاف حيكون سيرفاس. شو يعني سيرفاس؟ يعني اذا بدكم مثل شمسيه او باراشوت، ها هي سيرفاس طايره اوكي واقفه بمحل معين بالفضاء، ها هي سيرفاس للفونكسيون دو دي فاريابل. يعني الجراف لها ما بيكون كورب مثل الفونكسيون دو سيل فاريابل، لا بيكون سيرفاس. اوكي نحن اكيد بس بهمنا هون نقول لكم شو يعني جرافيكمون بور فو، يعني لتعرفوها. نحن كل شغلنا حيكون على البلون مع الدومين دي، ما بهمنا السيرفاس للاب شو هي، نحن بهمنا الدومين دي شو هو. فكل شغلنا حيكون على البلون اكس بريم او اكس، اي بريم او اي. اوكي اذا كل شغلنا مع الاكس اي بس على البلون، يعني بس بالدو ديمونسيون شغلنا تحت على البلون. هلا on va passer au calcul de l'intégrale double. Tout d'abord on va بما انه الفونكسيون هي دو دو فاريابل مثل ما شايفين، ما في اعمل لها انتجرال بالنسبه لفاريابل واحد، لانه هي عندها اثنين فاريابل، فبدي اروح اعمل لها انتجرال دوبل. يعني انتجرال بالنسبه للاكس والاي بنسميه انتجرال دوبل. اوكي حنتعلم كيف نجيب الفالور له لهذا الانتجرال دوبل اون سيبارون لي كا حسب الناتور للدومين اللي معنا. دومين ديفينيسيون دي حسب هو كيف شكله. حنبلش باول حاله لما يكون الدومين هو ريكتانجولار. شو يعني؟ يعني هو الاكس له عم تتغير بين الا والبي والاي بين السي والدي. un rectangle dont les côtés sont parallèles aux axes des coordonnées. بهالحاله الانتجرال دوبل للاف عدي شو بيطلع؟ الانتجرال دوبل للاف عدي هو دوني بار انتجرال بين الا والبي دي اكس، انتجرال بين السي والدي للاف دي اكس اي دي اي. شو يعني؟ يعني بتعملوا انتجرال للاف بالنسبه للاي بالاول بين السي والدي، انتجرال عادي هون لانه بتعتبروا الاكس كونستانت، انتجرال اللي درسناه بالشابتر البريسيدون. بيرجع بتعملوا له انتجرال بالنسبه للاكس، او العكس بتعملوا انتجرال بالنسبه للاكس بالاول بين الا والبي، بترجع انتجرال بين السي والدي بالنسبه للاي. اوكي هلا شو الفرق بين هيدا وهيدا؟ يعني شو الفرق اذا عملت شو بنكون عم نعمل هون؟ بنكون لما تعمل انتجرال بالنسبه للاي بترجع بالنسبه للاكس، بتكون هون عم نعمل انتجرال بالنسبه، يعني هذه الايكريتور، هيدا الايكريتور اللي كتبناها ريبريزونت كوا دون لا فورمول اتوال اللي هي هاي، انه هون اون اي ان تران دانتيغري بار رابور ا y et ensuite par rapport à x. بينما الاكسبرسيون الثانيه اللي هي هيدي المعلم عليها بالكورسور هي ريبريزونت كوا انه هون اون اي ان تران دانتيغري par rapport à x puis par rapport à y. C'est ça la différence entre les deux. Mais comme valeurs sont les mêmes. اوكي هن الفالور نفس الشيء، يعني كانوا هيك ولا هيك نفس الفالور حيطلع معكم. طيب خلينا ناخذ ان اكزامبل نيميريك. سوا اي هي انتجرال سور دي لا x2 plus y2 dx dy avec d هو l'ensemble des points x y tel que x بين الزيرو وال1 y بين الزيرو وال1. اوكي نيجي بنقسم نشتغل حسب الاكس بالاول، نرجع مثلا بالنسبه للاكس بيرجع بالنسبه للاي او العكس مثل ما بدنا. انا اخترت انه اشتغل بالنسبه للاكس بالاول. انتم عم تعملوا انتجرال بالنسبه للاكس، الاي بتعملوها كونستانت، يعني كونستانت سي كانها مش موجوده كونستانت. اوكي يعني منا فاريابل، يعني كانه كونستانت رقم معين. شو البريميتيف للاكس 2 بالنسبه للاكس؟ هي اكس 3 سور 3. شو البريميتيف للكونستانت بالنسبه للاكس؟ سي. نحن بنعرف البريميتيف للسي هي سي اكس، فاذا بيطلع عندنا y 2 اكس. بما انه انتجرال اوبر اتفقنا بنحط كروشيه. اوكي هلا اون رومبلاس اكس بار 1 يعني 1 تيار بلس y 2 موان اون رومبلاس اكس بار 0 بيطلع عندنا هيدا الفاليو. فاذا الريبونس لهو 2 كروشيه بيطلع 1 تيار بلس y 2. شو البريميتيف للانتيار بلس y 2 هي y سور 3 لانه البريميتيف للانتيار هي y سور 3. شو البريميتيف لل y 2 هي y 3 سور 3 بين الزيرو والان. اوكي كمان هون بنحط الاي بقيمتها. اول شيء اول مره y ايجال 1، ثاني مره y ايجال 0، بيطلع الجواب النهائي هو 2 تيار. اوكي طب خلينا ناخذ un autre exemple sur le cas d'un domaine rectangulaire.
سوا اي ايجال الانتجرال بين على دي لا y او اكس y دي اكس دي y. دي مين هو؟ هو l'ensemble de x y tel que x بين الزيرو والان والاي بين الان والدو. كمان هون بيجي بعمل انتجرال بالنسبه للاكس. ليش اخترت بالنسبه للاكس؟ لانه الاي او اكس اي هذا اسهل تعملوه بالنسبه للاكس بالاول، لانه بالنسبه للاي بكون منه كالكولابل دايركتومون، بدك تفوتوا بانتجراسيون بار بارتي واكسترا. اوكي، بعدين بيتعقد معكم الانتجرال. لا، الاسهل نبلش بار اكس، لانه اي او اكس اي البريميتيف له، لانه اي كونستانت، كانه عندكم البريميتيف للاو ا اكس. بنعرف نحن البريميتيف للاو ا اكس هي 1 sur a E à x. فاذا سهل دغري نحله si on choisit هذا الاوردر دانتجراسيون. شو البريميتيف لل e x y؟ هي 1 sur y e x y. اوكي، بين الزيرو والان. يعني بتروح الاي مع الاي بتصير كروشيه اي اكس اي. انتبهوا، بما انه كنا عم نعمل انتجرال بالنسبه للاكس، يعني الاكس اللي لازم استبدلها بقيمتها بالكروشيه. يعني مطرح الاكس 1 بتصير اي، بيرجع مطرح الاكس 0 بتصير 1. هلا شو البريميتيف للاي اي موان 1؟ بريميتيف للاي اي هي اي، وبريميتيف للان هي اي. كروشيه كل واحد منهم. يعني هون قسمت الانتجرال، انتجرال للاي اي لحال والانتجرال للان لحال. اوكي، انتجرال للاي هي اي كروشيه ان 2، والانتجرال للان هي اي كروشيه ان 2. شو هلا حطوا مطرح الكروشيه بقيمته، بصير او ل 2 موان او موان 2 moins 1، يعني E2 moins E moins 1. Ça c'est la réponse de notre intégrale. OK. هلا خلينا نروح لتاني حالة من الدومين، لما يكون الدومين est donné d'une façon verticale. كيف يعني؟ يعني notre domaine est limité entre deux courbes U de x et V de x comme vous voyez اللي هن بالbleu, et les deux droites verticales x égale A ou x égale AB. Ici on dit que le domaine D, يعني avec cette écriture on dit que est donné d'une façon verticale, ou bien le domaine est verticalement. OK. كيف هلا بصير الاكسبرسيون دو الانتجرال دوبل؟ قبل ما نروح على الاكسبرسيون طلعوا مثلا اذا انا باخذ اكس بين الاول والبي، لنقول هذا الاكس هون، الايجريج لها بين مين ومين عم تتغير؟ يعني على بقلب الدومين كلهم الايجريج لانه عم يتغيروا بين اصغر فالور اللي هو يو دي اكس واكبر فالور هو في دي اكس. عشان هيك هون الايجريج عم تتغير بين يو دي اكس وفي دي اكس، لكل اكس عم تتغير بين الاول والبي. اوكي، شو بتكون الاكسبرسيون للانتجرال دوب بهالحاله؟ هون مضطر تعمل انتجرال بالنسبه للايجريك بالاول. يعني بدك تعمل انتجرال للاف بالنسبه للايجريك بالاول بين يو دي اكس وفي دي اكس، بترجع بتعمل انتجرال بين الاول والبي. يعني البورن اللي هن الكونستانت الاكس مش بين الاول والبي هو لازم يكون اخر شيء تعملوا الانتجراسيون بالنسبه له برا يعني. اوكي، البورن فاريابل بتعملوا الانتجرال بالاول. خلينا ناخذ ان اكزامبل نيميريك. سوا اي ايجال انتجرال دوبل لا يعني اف اخذتها دي اكس دي ايجريك على الدي. من هو الدي؟ هو لونسومبل دي اكس ايجريك تال كو اكس بين الزيرو والان، الايجريك بين المو اكس والاكس. اوكي، شو صار عندنا؟ خلينا نجيب الانتجرال. خلينا نرسمه اول شيء لهذا الدومين دي. شو عم بيقول لي؟ عم بيقول لي الاكس بين الزيرو والان، يعني هذه الاكس ايجال ا زيرو، هذه الدروات اكس ايجال ا زيرو، الاكس ايجريك بريمو اكس. الدروات اكس ايجال هي الدروات فيوليه. y بين الموا اكس والاكس. خلينا نرسم اول شيء الاي ايجال موا اكس، وبعدين الاي ايجال اكس. y ايجال موا اكس هي دوزيام بيسكتيس اللي هو اللينيو فيرت. y ايجال اكس هو البريمير بيسكتيس اللي هو اللينيو روز. شو عم بيقول لي؟ عم بيقول لي نحن بدنا نكون الاي بين الموا اكس والاكس، يعني فوق الخضراء وتحت الزهر. الاي بتكون تحت منها للزهر وفوق الخضراء، وبدها تكون الاكس بين الزيرو فحكما يكون الدومين دي لنا هو الانترسكسيون لثلاثه اذا بدنا. اوكي، لكلهم مع بعض. اوكي، اللي هو بين مثل ما شايفين هو الاكس بين البارتياج الشيري. ها هو الدومين. يعني هون بس حبيت نرسم لكم اياه لنتعلم نشوف الدومين كيف نقرا. اوكي، هلا كيف بنعمل كالكول للدي؟ بنجي بنقول للاي سي الانتجرال بين الزيرو والان دي اكس. الانتجرال للان ما عندي فونكسيون اف، هون بناخذها الاف هي 1. اوكي، فاذا
انتجرال بين الموا اكس والاكس للدي ايجريك. هلا الانتجرال بين الموا اكس والاكس للدي ايجريك كانك عم تعمل انتجرال للواحد. شو الانتجرال للان دي ايجريك؟ هي ايجريك كروشي اكس مو اكس، يعني كانه هو عم بيلعبوا دور الابي. اوكي، هول بورنات ابي هون. اتفقنا انتجرال من الا للبي، بس تخلصوا بريمتيف بتحطوا كروشي ابي. اوكي، فاذا سي لا فالور دو ايجريك او بوان اكس يعني اكس، موا لا فالور او بوان موا اكس يعني 2 اكس. خلصنا بالانتجرال بالنسبه للايجريك. بتعملوا انتجرال هلا بالنسبه للاكس. الانتجرال بالنسبه للاكس لل 2 اكس هي قد ايه؟ اكس 2 بين الزيرو والان يعني ا. اوكي، هيك فاذا بنجيب لا فالور دو سات انتجرال. ريمارك صغيره، لما نحن قلنا سوا اي هو انتجرال من على لدي اكس دي ايجريك، هيدي الكونتيتي ريبريزونت لير دو سو دومين دي. يعني لما تكون الاف ايجال ان، يعني ما في اف هون مثل ما شايفين، ما في عندي اف، يعني بناخذها واحد. لما تكون الاف ايجال ان بنكون عم نجيب لير دو دومين دي. يعني لما هو يطلب منكم كالكولي لير دو دي، انتم بدكم تروحوا شو تعملوا انتجرال دوبل للدي اكس دي ايجريك على الدي بس. اوكي، تو سامبليمون. عشان هيك هون طلع معنا واحد. ليه؟ لانه بهذا الاكزامبل هو قال لي كالكولي الانتجرال لدي اكس دي ايجريك على الدي. ليش طلع مو واحد؟ خلينا نشوف اللار دو دي اسكو سي ايجال ان. وي فورسيمون. ليه؟ لانه خلينا نحلها جيومتريك مو. ليش الار للدومين بيطلع واحد؟ لانه الدي هو ستيان، هو تريونغل ريكتونغل، ما هيك؟ تريونغل شو الباز؟ لا شو الار له؟ باز فو هوتور سور 2. هذا الهوتور له اللي هو هذا الدياغونال اللي هو طوله راديكال 2، هذا اللي هو دياغونال للكاري. ونفس الشيء اللين الاخضر اللي هو الباز للتريونجل كمان طوله راديكال 2. اوكي، فاذا الار للتريونجل هو باز فوا هوتور سور 2، يعني راديكال 2 فوا راديكال 2 سور 2 يعني فمزبوط بيطلع يعني نحن هون طلع معنا هو جبنا الانتجرال دوبل اعطينا لار. سي فري لار دو سو دومين هو ايجال اوكي. هلا خلينا نروح لثالث حاله بالدومين، اللي هن لما يكون الدومين ايدوني دي فاسون هوريزونتال. كيف يعني بنقصد فيه؟ يعني بتكون الاكس اللي هي عم تتغير بين دو كورب مثل ما شايفين بين الدو كورب الفيرت، والايجريك عم تتغير بين لي دو دروات هوريزونتال. ايجريك ايجال سي، ايجريك ايجال ا دي. اوكي، فاذا هون كيف بنحله؟ Comment je calcule cette intégrale ou bien comment je donne l'expression de cette intégrale؟ بيكون زي الحالة الانتجرال E est donné par l'intégrale بين C و D Y، الانتجرال بين ال U de Y و V de Y لل F de X Y de X. يعني ال X عم تتغير بين U de Y و V de Y، وال Y عم تتغير بين C و D. اوكي، tout simplement. خلينا ناخذ un exemple numérique. Soit I égale l'intégrale sur D la YX2 dx dy. avec D هو هيدا الدومين. خلينا نرسمه لهيدا الدومين. y égale à 0 يعني الاكس x بريم او x. y égale à 2 هي دروات فيولي هون y égale 2. شو يعني x بين المو y والاي؟ خلينا نرسم اول شيء y x égale مو y، يعني هي الدروات الخضراء اللي هون y égale مو x، و x égale y يعني هي الدروات شو السوداء اللي هون y égale x. شو يعني x بين ليش الدومين دي حيطلع معنا هذا البارتياج؟ شو؟ لانه عم بيقول لنا الاكس بدها تكون اكبر من مو ايجريك، يعني الاكبر من مو ايجريك يعني ادروات دو سات دروات فيرت. اكس اصغر من ايجريك يعني هيها هيدا الاكس اصغر من ايجريك يعني اجوش. انتبهوا، اوريزونتال اكس اكبر واصغر مش بنطلع وبننزل، مش ما بنكون عم، لانه نحن بنعرف لاكس الاكس ريفيري سولون لاكس اكس بريمو اكس اللي هو اوريزونتال. يعني نحن بس بدنا نقول اكس اكبر واصغر بدنا نمشي اوريزونتال. اوكي، مش فيرتيكال مثل الايجريك. هلا اكس اصغر من ايجريك يعني بدها تكون الاكس اجوش دو سات دروات نوار. اكس اكبر من مو ايجريك يعني الاكس بدها تكون شو؟ ادروات دو سات دروات فيرت. يعني الاكس بيناتهم، بين الدروات فيرت وبين الدروات النوار. والايجريك مثل ما قايلنا بين الزيرو والدو. فعشان هيك طلع معنا الدومين دي هو هذا البارتياج شوي. اوكي، هلا qu'est-ce qu'il nous demande؟ il nous demande de calculer l'intégrale double مثل ما هو. بما انه هو الدومين est donné d'une façon horizontale, il faut commencer l'intégration par rapport à x bien sûr. فاذا الانتجرال بين الزيرو وال2 دي y، الانتجرال بين مو y والاي ل y x2. شو الانتجرال ل y x2؟ الاي كونستانت. شو البريميتيف لل x2؟ هي x 3 sur 3 كروشي ا بي اللي هن هون البورنات هن y مو y. اوكي، on remplace x par sa valeur. مره محله y، مرة تانية محلها شو؟
moins y. يعني بيصير عندنا y 3 sur 3 moins y 3 sur 3. هلا moins مع الموا بتصير بلس، بيصير عندي جوا y 3 sur 3 plus y 3 sur 3 يعني 2 y 3 sur 3. في عندي حدا y يعني بتصير 2 y 4 sur 3. هلا شو البريميتيف لل y 4 هي y 5 sur 5 يعني بيصير عندنا 2 sur 15 y 5 بين ال0 وال2 اللي هي 64 sur 15. Voilà pour la valeur de cette intégrale. OK? هلا بس بدي بعد احكي شغله، نتعود شوي على الكالكول للانتجرال. بفترض عم يطلب من الانتجرال من 1 ل 2 دي اكس انتجرال تيجي بنعمله على الكالكول عادي هون. صار هيدا فينا نشتغله انتجرال من 1 ل 2 دي اكس انتجرال بين الزيرو وال1 او اكس او اي. الاكس هي كونستانت، يعني هون هيدا الاكس بتلعب دور، هي كونستانت. شو البريميتيف للاي هي اي. فاذا الانتجرال بين ال1 وال2 بريميتيف للاي هي اي، يعني بصير عندي اي اكس اي كروشيه انتر 0 et 1 دي اكس. بيرجع بنحط الكروشيه بقيمتهم، الانتجرال من 1 ل 2 اي اكس فاكتور او موان 1 دي اكس. هلا الاو موان 1 كونستانت في ظاهره لبرا، او موان 1. شو البريميتيف للاو اكس هي او اكس كمان égal e moins 1 ex crochet 1 2 يعني e moins 1 e2 moins e لل1 يعني e2 moins e. داكور؟ اذا هيك بنحل انتجرال دو. يعني تعود شوي شوي عليهم لانه هن هولي كانه سكسيسيون لدوز انتجرال سامبل. او مثلا بيطلب مني انتجرال من ال 1 ل 2 دي y انتجرال لا كمان حاخد x2 بلس xy من 0 وال1 dx. كمان نبلش انتجرال من الان لل2. شو هون جوا عندي الانتجرال اللي هو فاريابل هو الاكس، يعني عندي بريميتيف للاكس 3 للاكس 2 هي x 3 sur 3. شو البريميتيف للاكس y كانه عندي سي اكس يعني بلس y x 2 sur 2 كروشيه كروشيه 0 1. يعني بنحط مطرح الاكس بقيمتها، سي الانتجرال بين ال1 وال2 1 tiers بلس y sur 2. ما في داعي نحطها بقيمتها 0 لانه بتصفر، يعني مطرح الاكس 0 كلها بتصفرها هاي دي y. بيرجع بيعطينا انتجرال بين ال1 وال2. شو البريميتيف للانتيار هي y sur 3 ما هيك. شو البريميتيف لل y sur 2 هي y2 sur 4 entre 1 et 2. فبيطلع عنا 2 tiers plus 4 sur 4 moins 1 tiers plus 1 quart. OK. إذا بيطلع عنا 2 tiers plus 1 moins 7 sur 12
اوكي وساعتها بنكفي le calcul de cette intégrale. أو مثلا intégrale زيرو à 1 de x intégrale بين ال E ل E2 x sur y de y. إذا on intègre par rapport à y. شو البريميتيف لل 1 sur y لأنه x constante فإذا intégrale من 0 ل 1. شو الانتجرال لل 1 sur y هي ln de y في x حدها crochet E2 dx donc égale l'intégrale بين 0 و 1 x ln la E2 moins ln la E dx. فإذا صار عندنا ln la E2 هي 2 ln la E 2 ln la E moins ln la E ln la E هي 1 يعني هي بيطلع جوابها 1. هي بيطلع جوابها 1. صار عندي انتجرال لا من 0 ل 1 للإكس دي إكس يعني x2 sur 2 entre 0 et 1 يعني 1/2. OK هيك مع هيك tout simplement on calcule les intégrales doubles. OK en utilisant les successions de deux intégrales simples يعني ابدا ما فيها شيء بس انه ما نعمل انتجرال بالنسبه لفاريابل ثاني بده يكون بنعتبرها كونستانت. اوكي يعني اذا نعمل انتجرال بالنسبه للاكس الاي بتكون كونستانت نعتبرها كونستانت سي والعكس صحيح اذا نعمل انتجرال بالنسبه للاي بتكون الاكس كونستانت. اوكي voilà pour cette séance.